باش نبدا بتجربتي انا، اول ما ناداونا في ال formation هذيا كانت في مخي يكون شي غاز ال schiste اللي كنا نتبعوا فيه في المجلس التاسيسي وفي لجنة الطاقه. مع بداية ال formation بديت بشوي بشوي نفهم ايش معناتها عقود الطاقه، ايش معناتها عائدات نفطيه. بدينا نفهموا، الحمد لله بدينا نتعلموا، تعلمنا برشا حاجات في الدورات التدريبية اللي صارت في تونس. تكللت بالنجاح ومشينا لبيروت وين تعرفنا على قابلنا شخصيات مهمة وافادونا واعطاونا، خذينا الافاده. تعرفنا على التجربة اللبنانية في انه ما تكتفيش كي فما مثلا الاستكشاف هو اللي نجم يغير الخارطه، خلينا بين ظفرين، النفطية اللي موجوده. من خلال ما شفنا في لبنان خدمنا وقت على وين البترول، الحملة اللي كانت صايرة في تونس، ويعني افادونا كيفاش نتعاملوا مع الحملة هذيك. هذه اهم حاجة اللي نجم نقول، وبالتوفيق اللي باش يمشي بيروت.